بون هذا وين دخلت مشيت اللي درت لي كورس القبه ديال رمضان ان شاء الله. بون هنايا راني شريت الدجاج النوغات البنات يبغوه. هذا هنايا اللحم تاع الدند. هنايا القزبر رمضان ان شاء الله كرافس. هنايا مشيت عند لابوشري شريت اللحم تاع انيو. هذا هنا يختكم يتوحى مع الكرعين تاع البقره. شريت هنايا قد ما ناكل ونشبع ونخلي في الكونجيلاتور. هيا هذه لاباط تاع لاكيش. هنايا صط المقروط تاع التوانسه. ابو شريفاني شريت المرقاس. هذا غادي نديرها الحشا. هذه هنا الكبده الباستيك الدلاع اللي تبغي بنتي انايس. هذا فيونداشي هنا درته غادي نديرها في الكونجيلاتور. هذا كاع في الشكيرات مع المرقاس. فوالا القضيه هنايا كاع حطيتها فوق الطابله كاع نقيتها بالجافيل. هنايا هذا المشروب المفضل عندي الا تعرفوا الناس الجزائر يعرفوه سيليكتول. فوالا هنايا لي صاك تاع بلاستيك. هنايا الثومه اليابسه. هنايا فروماج بلون تي سويس كما نقولوا له حنايا قميحات. هنايا نيتيلا جو دو بوم لا فينيغريت بور لا سالاد لي مايس. هادو كاع نقيتهم بالجافيل. راني عييت اليوم من الغونديفو تاع جينيكولوج. مشيت لي كورس من لي كورس لابوشري. هنايا لي شامبينيون. بغيت ندير لي شامبينيون فري كاين حاطينهم غير صغار. هيا قلت ندي تاع لي بواط نهني راسي. هذا الجافن وخر عليا منه. هذا لي كيك كونفيتور لونتي لي فروماج بلون. هذا اللي عجبني هذا بناتي فاني يبغوه. سان ديسير دو كافي تاع قهوه. هنايا بادمي تاع الدراري. هذا هنا فاني بناتي يبغوه حلال. فوالا يعجبهم يديروه مع الاومليت تاع الصباح للفطور. يديروه مع الاومليت يعجبهم. هنايا لي صغيار. هنا فاني بادمي. هذه غير لي انايا. هذه البيضه لبناتي. شافاني لقيت هذه الصوص. هذه نبغي نديرها مع الحوت. ندير بلا تاع الحوت في الفوخ. هنايا الزيتون رمضان ان شاء الله. هنايا اللبن. دي اوبت الدراري كبيره فاني هنايا. وهذه الخضره قلت نخليها الثانيه باه نقيها نديرها في الماء والخل. فاني هذا المشروب العصير تاع سيترون. هنايا عندي لي بيتي بوا لي فروماج غابي. هنايا هذه الاريكو فير هذيك العريضه اللي فاني غير كيف. هذا هنايا شوفلور. فوالا هذه هي التقديه. هذا هو لا بيوري. كما قلت لكم هذه التقديه ديتها رمضان ان شاء الله. هذا اللحم وكلش. وكان شي صوالح الى خاص نزيد. بون كملوا معايا البنات الفيديو غادي نوريكم تصويح تاع البيبي. السلام البنات كي راكم دايرين؟ راكم ملاح؟ هذا وني نسلم عليكم باسكو بديت لكم الفيديو بلا ما نسلم عليكم. ان شاء الله تكونوا ملاح وصحه رمضانكم. رمضان كريم ان شاء الله نفوتوا بالصحه والهنا. وان شاء الله يبعدين هذه المصايب وهذا المرض وان شاء الله يكون معنا. وان شاء الله ربي يبعدنا هذا المرض والله يرحم اللي ماتوا مساكين والله يشافي المرضى ان شاء الله. بون كيما شفتوا راني درت القضيه تاع رمضان. عييت باسكو كيما قلت لكم مشيت للجينيكولوج الكونترول تاع لا غروسيس. ايام تما مشيت درت قضيه تاع رمضان. وبغيت نوريكم الحوايج تاع لي بيبي اللي شريتهم. صافي لونطون راني شريتهم كسخه. شريتهم صافي 3 موا ولا بلوس. ما كاش عندي الوقت مع الحمل وكلش خطا عيانه خطا مليحه خطا مش مليحه. بون اليوم جات لي الفرصه باه نوري لكم الحوايج اللي شريتهم تاع البيبي. بون نكمل
جي راشتي هادو لي بودي. راني عيانه باسكو ما قدرش نرد التقضيه تاع رمضان. رديت غير اللحم في الكونجيلاتور كيما وليت لكم، درته في الشقيرات ايا، ولو غيس خليت البناتي يردوا التقضيه في البلاكار، وانا قلت نجي نوريكم الحوايج تاع البيبي. شريت هادو لي بودي هادو 3 ستهم بروموسيون في اكسترا، ماشي عاقل على الثمن البنات باسكو صافي بلوس كو 3 موا كو جي راشتي. هادو جاتني فرصه نوريكم، يبيعوا بالثلاثه كما راكم تشوفوا. وحاجه مليحه ملي نحلوا منه يتبلعوا حدا لتحت. فوالا شريت هادو هادو جو كخوا تاع ان موا. فوالا شريت تاع ان موا. شريت راني نهضر معاكم ونهج مع الحمل البنات، راني نعيا بزاف والله. هذه كوفرتور كما راكم تشوفوا، راني مازال ما حليتهاش، نحلها معكم. سي با ان كوفرتور، سي كوم اون كويت مي سي ليجي، بغا يفرشيها فوق لو لي ولا فوق الكنابي ولا سا ديبون كما راكم تشوفوا. مرون سامبل. هادي داروها سولد، لقيتها 4 اورو في اكسترا. فوالا كما راكم تشوفوا. شريت فاني هاد البيجاما تاع ان موا. فوالا باسكو نهار الاول مي رحت نشري ما كنتش عارفه لا ولد ولا بنت، قلت نشري صوالح خفيف فيهم البلون والغري والبيج، اون سي جامي. غوزمون راني شريتهم قبل البنات باسكو كيما على بالكم مع هذا الفيروس ايتو مبلعين كلش، زعما او موا خطفت شي صوالح اون سي جامي. باسكو دوكا راني دخلت في 7 موا تاع البروسيس، à partir de 7 mois نورمالمون وحده تقيد لا فاليز تاع لاكوشمون. مزيان اخترت هادو باسكو دوك كلش راهم مبلع، ميم امازون اللي كنت نكوموندي من عندهم راهم مبلعوه مزيان. عندي الزهر اللي اخترت شي صوالح مي مازال خاص على بالكم بالبيبي بدا يكون خاص شي صوالح. هذا هنايا كان 14 اورو خلاوه 7 اورو. فوالا هذا هنايا فاني يجي معاه سي ان بيتي بوني افيك دي غون، على بالكم البيبي يكون عندهم الاطفال فما يقبشوش رواحهم. فوالا هذا 3 اورو مع اليدات تاعو. هادو فاني هادو نو هادو تاع ان موا، هادو تاع ان موا كيما الاولين وريتهم لكم، والاولين تاع 0 موا. فوالا كما راكم تشوفوا كيف كيما هادوك حاطينهم 8 اورو ماشي غاليين. شريت فاني دو سيرفيت سوا ليا ينساوي لكم بزوج، راني مساوي مع هذا رمضان اسمحوا لي. une gant pour laver le bébé ou une serviette pour moi. C'est un petit doudou. Je peux vous عجبني. Voilà. هادو فاني سيدي بودي، هادو الزوج. الصاك طاح لي في الارض. فوالا هادو فاني تاع 1 موا، ما بغيتش زعما نشري تاع 3 موا باسكو على بالكم بيبي يجي قليل بزاف. انا نبدا زعما الاولاد تاوعي يجو قلال في الزياده تاعهم، خاطر شكون ندي تاع 3 موا يجي كبير بزاف. يقول زعما ندي تاع 1 موا ما كثرش منهم، ديت واحد
هاد 6 تاع البوديات كيما هكا. يا بخي كدير ان موا نشري تاع 3 موا. فوالا هادو شريتهم من لوبيتال باش نهار الاول زعما نلبس له صواح كبار عليه. كاين فاني هذا بنتي نسرين هي اللي اختارته عجبها. فوالا هذا تاع كوميا دو موا تاع 3 موا. هذا جو بونس يجي قده باسكو ما يبانش كبير بزاف. هذا السريويل. فوالا شوفوا هادو فاني كاع الصوت لقيتهم. هذه يطلبوها بزاف في لا كلينيك جو بودوز. شحال لاصق فيها. المهم هذه شريتها من 0 موا شكا 6 موا. هذه يطلبوها في لا كلينيك ديجا مسجلينها في لا ليست. تنحل من لهنا ومن تحت فيها السنيسله. وهذه غير لصقت فيها ماشي جات ما جاش معاها. هذا لي شوسون كما راكم تشوفوا البيبي. هادو كانوا 7 اورو خليوهم 3 اورو باسكو انا عندي لا كارت في اكسترا. سي بور سا يجوني مشغلين بزاف. هذه سي ان دغا تاع المطلع باسكو يطلبوها في لوبيتال في داك الفيرسو تاعهم داك الصغير. وبليجي تجيبي ان دغا كيما هكا. فوالا يطلبوها مسجلينها في لا ليست تاع ماتيرنيتي. يتفاني هذا تاع ان موا يعجبني بزاف. فوالا تاع ان موا مليح باسكو لي بيبي كيكونوا صغار مليح نشرو هادو لي بيجامات ولا لي بودي اللي نحلو من قدام باسكو يجي سهل في التلبيس. كاين يحلوا منا مرة ما نصحكمش بهم البنات. هادو خير تاع ينحلوا من قدام. صعيب لكم نقول باللي يكون صغير تجي تقلبيه ولا سي جامي دراعو يتكسر ولا رجليه ولا سي با فاسيل. لي بيبي يكونوا صغار. بون كاين غير هذا اللي شريته ما لقيتش من قدام. لقيت غير شحال مره معليش راني موالفه باللي بيبي كيما اللي يكونوا عندهم بروميير فوا يكون عندهم لي بيبي سي ان بو دور بور سي با فاسيل. بون اللي تكون موالفه انا ديجا هذا الرابع البيبي اللي تكون موالفه ما يجيها ساهل البيبي في التلباس تاعو. شريت هذا باسياخ سي ان بوتي جيلي. هذا فاني دوموندو في لا ليست سي اوبليجي ان موا. فوالا لقيت غير هذا. لقيت هذا في كولور غري. شريت هذه على بالكم البنات. هذه تاع نحلها نوريها لكم. هادو سي دي بوتيت بواط ديري فيهم الحليب زعما كي تخرجي زعما على برا. ديري فيهم البودر تاع لو لي كي تكوني على برا. مباش نحل هذه. المهم بعد نوريها لكم. جو ساي جو فير كوم سا j'arrive pas. Il faut un ciseau mais j'ai pas ah ça ça ouvre. Bon نحلها نوريها لكم. هذه سي براتيك vieux tu sors le grand bois تاع le lait. هذه سي براتيك. عييت سمحولي البنات راني نهجري وحدي. فوالا كاين هنايا شوفوا هذه تنحل هنا فيها 3 بياس. فوالا ديروا اللي هنايا وتبلعوا. اليوم تبغوا تفرغوا في لي بيبون تفرغوا هنايا اللي هكا ديريكتومون في البيبون. سي براتيك سي ميو كو ندو بون بواطه. فوالا هادو فاني لي سويسات سي نسرين هي اللي اختارتهم. بنتي نسرين هي اللي شراتها قالت لي قناه نخلصها بدراهمي. بون درت لها خطاها
دونك فيهم زوج. كيما انا بناتي عمرهم لا يقضوا لا تيتين، قلت بالك هذا البيبي اون سي جامي يقضبهم. وكاين فين هذا القماط، هذا القماط شريتهم من الامازون. انا ماشي موالفه نقمط بناتي، قلت هذا البيبي كم التالي ان شاء الله اخر الا كتب الله ان شاء الله تكون الولاده سهله، الله يخرجوا على خير. قلت نسي القماط، شريت هادو زوج من الامازون. هيا وصلوا لي تروازيام كادو. فوالا كما راكم تشوفوا راني نخف البنات باسكو الكاميرا ما بقاليش فيها بزاف. كما راكم تشوفوا يجي كيما كينحل القماط، يساعد البيبي ينعس مليح. فوالا هذا تروازيام سلولي كادو من امازون. فوالا هادو فاني دي بوني، سي ان بوني افيك دي شوسون اي ليغات. هادو يباعو فيها حبه في الكسخه. وهذه سي ان ترمومتر تاع لو بان باش نشوف الحراره تاع الماء تاع الدوش تاع البيبي. وهادو شريتهم اللي ما تعرفهمش، انا بصراحه ما كنتش نعرفهم. في بنتي الاولى صار راني رطحتها عطيتها صدري، نضريت ما نقدرش نعطيها صدري، ولت غير بالسيف باه نعطيها. هادو ديرهم في الصدر